السلام عليكم. وعليكم السلام. بص حضرتك، انا نفسي اكل فراخ بس يعني خايف من اكل الشارع. لا تخاف ليه يا حبيبي؟ ده احنا حاجاتنا جميله قوي. اصل اخر مره جبت فراخ من الشارع ما كانتش قد كده وما كانتش حلوه خالص خالص. طب بص انا هفهمك العدل بقى. الكلام ده محدش هيقولهولك، الله يبارك لك. ومش عايزك برضو تلكلك ولا تعرف حد عشان تمام. برضو نعرف نشتغل. ماشي. الفرخه اول ما تفتحها لقيت عظمها ازرق اوعى تاكلها. ايه ده ليه بقى؟ يا ابني اللي عظمها ازرق دي بتبقى معيوبه، معيوبة بتبقى عندها إزاي؟ برد، انف واذن وحنجره. ها؟ برجل واحده، بودان واحده، واحده؟ ما عندهاش توته، ايه ده ايه ده ايه ده؟ ما عندناش مناعه، بيبقى عندها مجاعه. يا لهوي. الله يبارك لك والله. اجيب لك اني واحده فرخه دايخه ولا حلوه تمام؟ ايه ده، انت عندك من ده ومن ده؟ يا ابني مفيش حد ما عندوش الاتنين، حسب انت عايز ايه. حلوه فلوسك ابوسك، وحشه فلوسك ادوسك. لا خلاص انا مش عايز حاجه. اجيب لك واحده تمام لا مش عايز حاجه. عشان المدام. شكرا. بالعفو.